اهلين حباباتي، كي راكم دايرين؟ j'espère تكونوا bien. صباح الخير عليكم. هنا نضت صبحت ال ménage، قلت نسيق وندير القش يدور في ال machine. راني نغسل في القش وراني نسيق، راه الغبرة كما راكم تعرفوا شوية الريح، كنت نقلع هذيك ريحه الغبرة، نسيق كامل الديار نقيهم مليح مليح. هنايا فحفحت الحالة بعد ما كملت ال ménage، سيقت كامل نقيت الحالة، راها تشعل كما راكم تشوفوا. وراح ندخل directement للكوزينه ندير الفطور تاعي. هنايا درت الزيتون بال roulé تاع الدجاج، راني شاركتها معكم قبل، الوصفة راهي في الفيديو السابق. هنا كنت قليت الزيتون تاعي عادي normal، راني درت شوية حريره ودرت الحلو والبوراك طبيعة الحال، وصاي هذا مكان، هذا ما درت، وسلطة macédoine bien sûr. هذا مكان، ما نقووش الماكلة بزاف كي باش ما نقيسوهاش ما نرموهاش، نديرو غير قيس قيس لحسابنا، وان شاء الله ربي يتقبل منا. هذا مكان. هنا سقيت الزيتون تاعي راح نخليه يطيب، وراح ندير الحشو تاع البوراك تاعي. كنت قليت البصله بالزبده ودرت الدجاج كنت فتته، راح نقليه ونزيد معاه شوية نتاع بطاطا كنت غليتها ومرستها، خلطت معاه شوية نتاع البطاطا وندير معاه شوية نتاع crème fraîche، وهذا مكان. ما درت معاه شوية نتاع حرور وشوية ملح وشوية نتاع les épices تاع بوراك، تلقاهم عند العشاب يبيعهم تاع spécial بوراك يجي بنين. وهنا درت شوية crème fraîche فيها كي باش البوراك ما يجيناش يابس، عفوا ما يجيناش ناشف، ما يجيش ناشف، يجي هكا طري وبنين هكا مفرمج، يجي بنين بزاف، ما نحبش ناشف. اي voilà هذا هو الحشو تاعي، وراح نبدا نعمر البوراك تاعي ونديرها à côté وحشية نقليه. هنا راني نلوي في البوراك تاعي، نديره مثلثات. حنلويه غير بشوية، يعني ساهل ليه ليه. voilà والنهار فات مليح، فات شباب كالعادة والعوايد، ال ménage والكوزينه اللي ما يخلصوش. وهنايا راه قريب يأذن الاذان، وجدت طابلتي، وصحة فطوركم وصحة رمضانكم، وان شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم اللهم اجمعين. وما تنساوش صلاة التراويح فكركم بها، وشهيتكم في الجنة. هنا هاي لك ال roulé اللي كنت درته يجي يهبل بنين، البوراك وشوية تاع سلاطه، ما قويناش غير قيس قيس ليه ليه قدنا. وهذا مكان. وهنايا درت قهيوه نقعد بها راسي، كم تعرفوا بعد ما نفطروا كاع نحسوا بهذيك العيا ونحسوا برسالة راسنا يضرنا، نبغوا ديك قهوة شوية قهوة نقعدوا بها رسالنا. وهذا مكان، وصحة سحوركم الزينات.